يسعد أوقاتكم مشاهدينا الكرام. اليوم الإبداع في مجال تكنولوجيا المعلومات. رح نتعرف اليوم على تطبيق إنذار اللي تم تأسيسه من قبل المهندس أسامة براهمة. تطبيق إنذار بيهتم بأمن وأمان جميع العائلة عن طريق تقديم مجموعة من الخدمات. لنتعرف أكثر عن هاي الخدمات اللي بيقدمها تطبيق إنذار، ابقوا معنا. يعني هو شعار التطبيق أنت وعيلتك بأمان، بمعنى أنه كل ما يتعلق بالأمن والأمان لأي حدا في المجتمع، سواء طفل صغير أو شاب أو صبية أو أم أو أب أو حدا كبير، بيلاقوا كل ما بتعلق في الأمن والأمان في تطبيق واحد. في عدة ميزات في التطبيق، من ضمنها أو من أولها اللي هي التطبيق بيساعدنا إذا نسيت رقم الشرطة أو الإسعاف أو الدفاع المدني بكبسة واحدة مثلا من هون الشرطة بيتصل على الشرطة، مثلا الدفاع المدني الإسعاف نفس الشيء. طبعا هاي أول ميزات. في عنا كمان اللي هو إحنا من خلال المنيو تبعت التطبيق بنعرف مين جهات الطوارئ اللي متعلقة فيه مثلا، فكل مستخدم بيعرف أب تو 4 لغاية 4 أشخاص جهات طوارئ. هلا شو بيفيدونا هدول؟ أنا عرفت جهات الطوارئ، لما أحتاج مساعدة من أي حدا منهم من الواجهة الرئيسية بكبسة واحدة في عنا شيء اسمه أرسل نداء استغاثة. أرسل نداء استغاثة أول ما أكبس عليها بروح لكل حدا معرفه أنا جهات طوارئ إنه أنا بحتاج مساعدة، وهي الموقع تبعي تمام بالضبط، هاي الموقع تبعي وين ما كنت أنا موجود. في عنا ميزة ثانية بتشبهها اسمها SOS مستخدمين قريبين. الSOS هي برضه نداء استغاثة بس لأي حدا قريب علي، مش للناس اللي أنا معرفهم جهات طوارئ، لا لأي حدا قريب علي مستخدم للتطبيق. بكبس عليها بيوصلوا إشعار على التطبيق إنه في حدا قريب عليك، هاي اسمه هاي الموقع تبعه محتاج لمساعدة منك. طبعا في أحد الميزات الكثير مهمة ورائعة في التطبيق اللي هي تتبع الأبناء. أنا بخلال تتبع الأبناء بكبس عليها هيك بعرف وين موقع ابني حاليا. بعمل كمان تراك او بتبع المسار وين راح وين اجى، فمثلا بحال انه لا سمح الله صار فيه خطف ضياع كذا، عن طريق التطبيق بقدر اعرف بالضبط وين موقع ابني حاليا وين كان باخر 24 ساعه مثلا. اوكي، هاي في شيء متعلق فيه، شيء اسمه منطقه الامان. انا بجوات على التطبيق في جوال ابني بعرف منطقه الامان اللي خاصه في ابني. فمثلا احنا في هاي المنطقه باجي بحكي هذا الحوض هو منطقه الامان تبعته. شو يعني؟ بيعني انه اذا طلع منها الولد مباشره وبشكل اوتوماتيكي بيبعث رساله تطبيق لحاله للام او الاب او الاثنين مثلا انه ابنك طلع من منطقه الامان وهاي الموقع تبعه. هلا في مثلا كمان ابحث عن اقرب مركز طبي، بكبس عليها هذا وين ما كنت في العالم. كمان بحتاج طبيب، مستشفى، صيدليه، بدي اعرف مين حدا قريب منهم علي على حسب موقعي، بس باجي بستخدم هون التطبيق. باجي بحكي مثلا لنفرض بدي اقرب مستشفى، هلا حسب الموقع تاعي انا وين ما كنت بجيب لي شو في مستشفيات قريب علي. اوكي، التطبيق نفسه كمان بدلني بالضبط على الجوجل ماب وكيف اروح واوصل للمركز الطبي. هلا التطبيق كمان في عندنا لكل مستخدم في شيء اسمه الملف الشخصي. الملف الشخصي بعرف فيه اسمي، بعرف فيه فصيلة الدم تبعتي، الطول، الوزن، اذا بعاني من امراض كذا كذا. هاي المعلومات كثير مهمة بحال صار ظرف طارئ لاي حدا. اوكي، ممكن استخدم هاي المعلومات لشيء بنسميه خلفية قفل الهاتف، اللي هي الصورة اللي انا بستخدمها للجوال. يعني مثلا لكل حدا في عندنا مثلا ممكن يكون في صورة زي هيك، اوكي، وعليها باسورد. هلا اذا مثلا انا وقعت بالطريق مثلا وما عرفت، بده من الناس اللي حوالي يعرفوا مين انا، اوكي، التطبيق بينشئ لي هاي الصورة اللي فيها معلوماتي الاساسية، اوكي، اللي فيها جهات الطوارئ تبعتي، اللي فيها فصيلة الدم تبعتي. بحال صار اي شيء اي حدا ممكن يستخدم جوالي او يمسكه بس يعرف مين انا ومع مين يتصل، اذا بعاني من امراض، شو فصيله دمي وكذا، هاي الامور كلها. التطبيق كمان في عندنا لغتين موجوده فيه حاليا، موجوده فيه عندنا عربي وانجليزي. لنفرض هاي مثلا انجليزي، هاي بقلب التطبيق مباشره للغه الانجليزيه. ممكن طبعا احنا نضيف عليه لغات ثانيه، بس حاليا شغالين على شغلات كثير مهمه، منها انه الربط او انتجريشن بنسميه مع الساعات الذكيه للاطفال وللكبار كمان. الساعه بيلبسها الطفل او الكبير في العمر، من خلال التطبيق بعرف بالضبط وين موقع الشخص اللي لابس الساعه. اذا وقع على الارض وما قام مثلا على طول بقدر اعرف كمان وين موجود هو حاليا، وبوصلني اشعار انه هو وقع مثلا
ممكن اخذ قراءات كثير مثلا مثل نبض القلب مثلا. فهاي الاشياء واحده من اشياء كثير مهمه حاليا شغالين عليها. في كمان بنشتغل على شيء بنسميه جي بي اس تراكر. فالجي بي اس تراكر بنفس مبدا الساعه، لكن هي قطعه، هذه القطعه بتتركب وين ما كان، يعني ممكن احطها بسيارتي. اوكي، سيارتي عشان ايش؟ اعرف اذا انسرقت السياره مثلا على طول اعرف وين موقع السياره تبعتي. ممكن احطها بشنطه وانا مسافر، ممكن احطها برضه بشنطه الولد مثلا، مش شرط يلبس ساعه. فهاي من الاشياء برضه يعني اللي كثير مركزين عليها. زائد اللي هو اشياء اللي هي لها علاقه في البيوت الذكيه، وبرضه في الامن والامان في البيوت. يعني مثلا في قطع معينه بتقيس اذا صار في حريق مثلا على طول بوصلني اشعار. فاحنا مفكرين انه يكون هو مكان جامع، او بتتسمى هي وان ستوب شوب لكل ما يتعلق بالسيفتي والامرجنسي في تطبيق واحد. يعني احنا سوينا النسخه الاولى بتمويل من شخصيا احنا المؤسسين. عرضناه على اول جهه توجهنا لهم من المجلس الاعلى للابداع والتميز، وهم طبعا عجبتهم كثير الفكره واستثمروا فينا. تمام، يعني هو اول مستثمر كان بيدخل معنا اللي هو المجلس الاعلى للابداع، وحاليا يعني في مفاوضات مع جهات ثانيه كمان للاستثمار كمان لاي بزنس مثلا ممكن يصير، اللي هو اهم ميز انه في حاجه او لا. تمام، فهون في حاجه كبيره كثير من مش بس بفلسطين، لكل العالم، خصوصا في المنطقة العربية. يعني احنا هاي الميزات احنا شفناها بس مفرقة، يعني كل واحدة منها ممكن تكون في تطبيق لحال، بس في الدول الأجنبية موجودة. تمام، احنا اللي سويناه احنا سوينا كل شيء بتطبيق واحد، زائد انه معرب وبيدعم أكثر من لغة طبعا. فبالتالي بسبب حاجة الناس لها، يعني احنا إذا بتتذكروا معنا قبل سنتين صار فينا حالتين خطف أو ضياع للأطفال عندنا بفلسطين، ومساكين الله يرحمهم ماتوا وما عرفناش وين موجودين. مثلا في طفل حتى غرق اذا بتتذكروا كمان مره صارت، صحيح. ما عرفنا. هلا لو في بوجود هيك تطبيق مع ساعه مع كذا بحل لنا كثير مشاكل.